about شريت my heart. الماء، شريت الحليب لبنتي و des céréales هادو aux pépites de chocolat. هادو ندير لها deux cuillères في le biberon تاعها، juste باش نرد لها ال biberon un peu plus épais، plus consistant. ما نعطيهاش تاكل à la cuillère ولا غير في ال biberon، parce que راه عندها 4 سنينات وتاكل شوية خبز، تاكل des biscuits. Du coup هذا نديرها لها vraiment غير في ال biberon. ديت هادو ثاني، هادو خبز كي نكون مقلقة ندير des sandwichs ونديرهم في presse sandwich، c'est pratique. J'ai pris des cotons aussi pour ma fille، du sel، des tomates ما كانوش باغيين لي. وشريت هادوك les brioches راكم تعرفوهم، des glaces pour moi، ديرو كلي ما شفتوش، j'ai pas pu résister، والله ما نجمت. وديت le plus important، des sardines. غادي نوجد الدولمه، نوجدها ma façon، بالك ماشي كيما نتوما توجدوها، mais vraiment انا نوجدها vite fait باش ما تشدش، ما تديش بزاف الوقت، بالحمص والبطاطا والطوماطيش والبصل وكاع. نوجدوها ان شاء الله من بعد في رحبه. J'ai pris aussi هادي la crème peau fragilisée، crème ultra réparatrice anti-marques، spécialement anti-marques تاع les cicatrices، parce que ولدي طاح في l'école وقلت نديرها له باش ما تخليلهاش cicatrices، parce que طاح في وجهه على جبهة تاعه. Voilà، غادي نبلاسي تقديه، نوجد صوالح تاع الدولمه ونولي معاكم باش نوجدوها في رحبه. À tout de suite. Voilà les copines، انا راني وجدت كامل الصوالح باش نربح شوية تاع الوقت، وقلت نبدا معاكم بشوية بشوية. Après ما نقيت les sardines من الشوك تاع الوسط وتاع الظهر، غسلتهم ودرتهم يتقطروا. من بعد درتهم هنا، زدت عليهم قزبر ومعدنوس، زدت عليهم ثلاثة تاع الدروس تاع الثوم، زدت عليهم شوية كمون، شوية ملح، شوية حرور. وهنا درت à peu près 3 4 cuillères à soupe تاع الروز. هي من الافضل ديروا الروز تاع الريزوتو اللي يتلصق باش ما تتحلكش في وسط la sauce. Voilà، هذا مكان. من بعد غادي نعجنو بيدينا وغادي نديرو، درت une cuillère تاع الزيت aussi، juste باش ما تلصقليش. من بعد غادي نعجنها كامل هاد الصوالح وغادي je vais former des boules. Voilà، et pour la sauce حكيت في الغوبو زوج بصلات صغار وحبه طوماطيش كبيره. Voilà، c'est tout ce que j'ai، oui، c'est tout ce que j'ai fait. درت معاهم شوية حرور، شوية فلفله حمراء، شوية ملح، une cuillère à soupe تاع الزيت. هذا مكان. غادي نقلي هاد الصوالح شوية ومن بعد نزيد عليهم les carottes، نخليهم يطيبوا شوية parce que les carottes يشدوا الطياب. Après الحمص انا عندي طايب تاع les boîtes، غير غسلته bien وحطيته هنا. قلت لكم نزيد عليهم les carottes. كي يطيبوا les carottes، presque يطيبوا 80%، نزيد عليهم الحمص والبطاطا و les boules تاعنا تاع الحوت، ونديرو نقصوا عليهم النار ونخليهم يطيبوا. Voilà، هذه هي. Ça dépend، mais après ça dépend، كاين اللي يديروا فيها اللفت، كاين اللي ما يديروش فيها كامل البطاطا و les carottes. انا ندير surtout pour mes enfants aussi، نعرف بلي ما يبغوش ياكلوا لي غير الحوت وحده، c'est pour ça ندير معاهم aussi البطاطا وال carottes والحمص. Voilà، هذه هي. من بعد انا غادي ندير هاد الصوالح كامل وغادي نحطها طيب ونشوف شا عندي ما يدير من بعد، نشوف واش نديرو après. Alors après ما معست bien بيدي هذوك les sardines، j'ai formé des boules وخليتهم de côté بلا ما طابت la sauce تاعي. En attendant، قلت je profite l'occasion ون préparer brioche. Là, je vais préparer juste 250 g de farine. إلا حبيتو ديروا 500 g de farine، كاع باش غادي نعطيكم في المقادير ديروا fois 2. Voilà. هنا درت 100 g de lait مع 60 g de beurre، درتهم في ال micro-ondes، خليت le beurre تاعي داب والحليب طفى، وغادي نزيد عليهم un sachet تاع خمارة تاع خبز، وغادي نزيد عليهم حبه بيض. غادي نضرب bien بال fouet، غير بال fouet، ni robot ni rien du tout. يجوا بزاف هايلين، بزاف مقطنين، جربوهم وردوا لي الخبر. قلت لكم نزيدوا عليهم وحده خمارة وحبه بيض ونضربوا bien بال fouet. Après نزيدو 50 grammes de sucre. الا بغيتوها تجي حلوة بزاف تقدروا تزيدوا حتى ل 70 grammes de sucre، بصح انا تبان لي 50 grammes de sucre مع un sachet de sucre vanillé، هذيك هي، ما تجيش حلوة ما تجيش سامطه، تجي بنينه. نزيد toujours هذاك le sucre، نزيد نخدم bien بال fouet، ومن بعد نجيب هذيك ال 250 غرام تاعي تاع الفرينة ونغربلها. ونزيدها ونخلط toujours بال fouet. Après نقلع ال fouet ونرش غير شويه تاع فرينه من الفوق وندير papier sulfurisé ونخليها في بلاصه دافيه باش تخمر. ومن بعد غادي تشوفوا نديروا قبصه ملح في الفرينه، ما تنسوش قبصه ملح في الفرينه. غادي ندير هاد الشيء كامل ونرجع معكم باش نشوفوا la suite. نسيت باش نقول لكم la farine تزيدوا بشويه بشويه، genre تزيدوا شويه تخدموها bien بال fouet، après تزيدوا شويه تخدموها bien بال fouet، وما تنسوش ديروا واحد القبصه تاع الملح، غير قبصه، غير قبصه هكا تاع الملح، وتخلطوا بال fouet. Toujours تزيدوا شويه وتخلطوا بال fouet، تزيدوا شويه وتخلطوا بال fouet حتى تكملوا كامل la farine اللي عندكم. تخلوا شويه تاع la farine تالي، من بعد نوريكم شنو ديروا بها. تخلوا petite cuillère. Voilà les filles كيفاش لازم تجي la pâte. كم تشوفوا ما تخافوش منها، ما تقولوش هي جاتني تلصق، جات جاريه بزاف، non, pas du tout. غادي دوك نشد ال passoire تاعي وغادي ندير هاد ال cuillère اللي خليتها تاع الفارينه اللي قلت لكم، ونجي ونرش voilà، نرش كامل هذيك الفارينه من فوق. دوكا غادي ندير لها papier cellophane وغادي نديرها في ال four. وندير عندي هنا انا نقد ندير programme mode de cuisson, cuisson assistée, programme préféré, non, voilà, programme spécial, levée de pâte. انا غادي نديرها هنا، voilà غادي نديرها هنا ونخليها باش تطلع لي بالخف. Mais sinon نتوما تقدروا ديروها بلاصه دافيه، انا راني حله كلشي، البرد راه عندي. Alors بعد ما خمرت العجينه، ان شاء الله برك راكم تشوفوا فيا، je sais pas mais j'espère راكم تشوفوا فيا. Après ما طلعت bien العجينه تاعي، خمرت bien، خليتها ريحت، نجي ونفشها bien، نديغازيها، نقلع كامل هذاك الغاز، كامل هذاك غادي ندير غير واحد شويه تاع ال farine. باش نرشها في It's all about the lies I've told. It's all about the love I wanna hold. It's all about my heart I lost tonight. It's all about the dreams I've had. It's all about the life and death. It's all about my fears I left behind. Where am I going? I almost lost my mind. In this circle. Après غير غادي à peine نلمها وغادي نحطها هنا. غادي ندير la même chose مع الزوجه، غادي نحكم la deuxième، غادي نحلها وغادي نحكم la cuillère جديده نقيه. Pardon خصني نديرها برك. ونحكم une bonne cuillère تاع نوتيلا. كنعرف بلي ولدي انا يهبل لي على الشوكولا، يموت على الشوكولا. هكا ونعاود ندير la même chose، نبلعها، نبلع عجينه بالشوكولا ما تخرجليش. ونديرها هكا شويه ونحطها حدا اختها. It's all about the lies I've told. It's all about the love I wanna hold. It's all about my heart I lost tonight. It's all about the dreams I've had. It's all about the life and death. It's all about my fears I left behind. Where am I going? I almost lost my mind. In this circle spinning round. Where's my home? Alors دوكا غادي نوجدو الحشا ان شاء الله في رحبه. غادي نديرو des courgettes farcies. اني حكمت زوج حبات تاع courgettes، غسلتهم قسمتهم على ثلاثه، كل واحده على ثلاثه. Après خويتهم كامل من الداخل avec une petite cuillère، هذا مكان خويتهم. ومن بعد راني نوجد في la farce. La farce شا درت فيها؟ درت viande hachée، قزبر معدنوس، زوج سنينات ثوم، شويه ملح، شويه حرور، كبابه و cannelle. غادي نزيد عليهم حبه بيض وشويه تاع la chapelure. بغيت نقول لكم avant كنت ندير فيهم au lieu de la chapelure كنت ندير الروز. Après ma sœur امينه اختي لفتي منا نسلم عليك، قالت لي بلي essaye بلا chapelure. قالت لي انا نديرهم بلا chapelure. ملي سيتهم بلا chapelure ولا تعجبني خير من تاع الروز. سيوها وردوا لي الخبر. هنا غادي نوجد la sauce. درت زوج حبات بصل كانوا عندي انا moyen، ما كبار ما صغار. نتوما الا عندكم كبير ديروا غير حبه واحده. درت زوج، ودرت حبه كبيره تاع طوماطيس، ودرت زوج سنينات ثوم، وزوج تاع les cuillères تاع زيت. وهنا غادي نزيد عليهم شويه ملح، شويه حرور، شويه كركم، وشويه فلفله حمراء. Voilà غادي نزيد عليهم les épices كيما هاك، وغادي نقلي نقلي نقلي. Après ما نقلي bien غادي نحكم la farce تاعي نميلونجي كامل هاد الصوالح اللي قلت لكم، ونعمر بهم les courgettes تاعي ونحطهم هكا هكا واقفين، ونقص النار ونبلع عليهم الطاجين. Après انا كي نروح نجيب ولادي ان شاء الله نشري الحمص تاع la boîte parce que ما بقاليش. نتوما لا عندكم الحمص طايب ولا في congélateur ولا تقدروا تزيدوه، انا ما عنديش، قلت حتى نخرج ونشري ونجيب معايا ان شاء الله. Allez انا غادي نوجد كامل هادشي ونولي معاكم من بعد. Alors les filles وليت لكم واحد la petite astuce ان شاء الله برك يا ربي تجربوها وكي تصدق لكم تدعوا لي عليها ان شاء الله. كي تكونوا تقطعوا في البصل باش ما تبكوش، tout simplement تحكموا une cuillère en bois ولا une fourchette en bois وتعدوها وتقطعوا عادي، ما غاديش تبكوا كيما هكا. Alors هيا la courgette راني درتها طيب، ما تنسوش تنقصوا عليها النار، ولا عندكم الحمص تزيدوه، انا ما عنديش، غادي كي نخرج نشري الحمص على boîte ونزيده. Mais sinon راني نتفرج في اكرام بيلانوفا، داروا لها surprise ses copines، داروا لها السبوع لبنتها. Vraiment je suis très contente pour elle، جاتني الدمعه parce que حتى انا j'ai accouché mes deux enfants à l'étranger, je sais ce que c'est vraiment pas facile. Voilà بالبركه عليها ان شاء الله تربح عزها، نموت عليها vraiment. يعني انا نكمل الشغل اللي عندي ونرجع معاكم. Alors انا غادي نطوي القش وغادي نمشي ندير واحد الماشينه الدور، ومن بعد خصني نخرج نجيب وليداتي. Du coup غادي نحبس la vidéo هنا. ان شاء الله برك تعجبكم la vidéo، الا عجبتكم ما تنساوش ديروا j'aime، ما تنساوش تابونوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وتبارطاجوا مع احبابكم وصحابكم وفاميلتكم، ونتكل عليكم ونقول لكم على prochaine vidéo ان شاء الله. خليت لكم الخير.